Mati. Les désignés, c'est Slimani et Mahrez. ما كاشو Mahrez, automatiquement Slimani tirer. Mais je pense que je vois que des gens كاين عباد يحبوا يخرجوا des polémiques sur ça, واش صرا واش ما صراش, parce que كيما راكم على بالكم c'est اسلام سليماني زايد في الجزائر, c'est tout. Parce que لو كان جا كيما قلت انت عندك 96 sélections, لو كان جا un autre اللي عنده 96 sélections وخرج من الجزائر وماركي 42 buts, meilleur buteur في l'histoire تاع الجزائر, je pense que y a pas de débat, واحد ما يقدر يهضر عليه. C'est pas visé. Donc نخليك تخمم انت, sois logique. علاش سليماني دائما سليماني او شاف ما شافش projecteur او سليماني ما كاش الولد او سليماني ما خلاش يتير penalty? Dans toutes les équipes du monde كاين les désignés. Normalement كان جات الحق, كان جا حق سليماني, normalement tu respectes سليماني. سليماني خرج من, انا كنت نلعب في عين بنيان, الا ما على بالهمش الناس, انا كنت نلعب في عين بنيان, في وفاق عين بنيان, واني نلعب في البرازيل. انا 35 سنه, ما رحتش لقطر ولا رحت وين رحت نلعب في البرازيل في l'équipe nationale. هذه لازم الناس ديرها في راسها. Tout ce qui sort يقدر يخرج مع الناس ودو.